سلام البنات، واش راكم؟ جيسبر كو فوز الي بيان. مرحبا بكم الكل دون زين نوفيل فيديو. ونعتذر منكم عن الغياب بحكم اني غيبت عليكم مده، لكن البنات اللي متابعيني على الانستغرام على بالهم كامل واش قاعده ندير وين قاعده نروح، يعني شاركتهم يومياتي اول باول. اللي مازالوا ما التحقوش معايا فريمون راكم مراتيين. راح نخلي لكم لو ليان تاع الانستغرام في صندوق الوصف او في التعليق المثبت، ومرحبا بكم الكل. وكذلك انتي اللي ما زلتي ما التحقتيش معايا على قناتي، اشتركي حبيبتي وفعلي زر الجرس، هكا به كل فيديو نزله راح تلحقك لا نوتيفيكاسيون تاعو. اليوم كما شفتوا في عنوان لا فيديو راح يكون فيديو مختلف عن العادة، لكن ما خرجناش على دومين المرأة. قناتي فيها كل ما يخص المرأة، سواء كان في الطبخ، جمالها، أناقتها، وكذلك روتيناتها. اول حاجه راح نشارككم المنتوجات اللي استخدمتهم انا على البشره تاعي وعطاوني نظره، يعني راح نحكي لكم على تجربتي معاهم. مانيش راح نحكي معاكم صفتي خبيره التجميل، باه نكونوا واضحين يعني بين قوسين. اول حاجه راح نحكي لكم على هذا المنتوج فينيس اللي هو جوماج. بحكم اني عندي تجربة مع عدة منتجات، استخدمت منتوج لوريال اللي مخدوم بالسيكرورو. هذاك المنتوج مليح، ماهوش مش مليح، لكن يفيد اكتر البنات اللي عندهم بشرة دهنية. انا بحكم البشرة تاعي لا بوساش، دونك ما ساعدنيش. استخدمت نيتروجينا، استخدمت كلير اند كلير، لكن لقيتهم الكل يمدولي نفس النتيجة تاع هذا المنتوج اللي هو منتوج فينوس. ننصحكم به البنات. هو منتوج مخدوم من مستخلص الأرز، يعني راح تستخدميه في البشرة تاعك سواء كانت لابوساج، وكذلك تقدري تابليكي في كامل لي تيب دو بو، يعني راح يصلح الكامل انواع البشره. جينيرالمون كي نستخدموا القماش راح نستخدموا معاه لافوريو، وكما نعرفوها راهي باثمان باهظه، ولا كوبي تاعها ماهيش راح تخدم خدمه لوريجينال. وكذلك لافوريو نستخدموها على الاقل مره في الشهر، لانها نستخدموها للتنظيف العميق. لهذا أنا نستخدم لا بلندر غوماج. هذه أداة أون سيليكون حنينة على البشرة، وكذلك راهي متواجدة في كامل الكوسميتيك فقط ب25 ألف. تلقاو فيها بونج من الداخل، تنجموا تحطوا فيها جل نيتوايون، تقدروا تحطوا فيها غسول وتابليكيوها على وشكم، تقومي لكم لابو تاعكم سوبر بيان. كذلك هذا القماش راه نعطيلكم فيه من الداخل راهو جل فيه حبيبات، يعني كي تحسوا هذوك الحبيبات تاعكم وكأنهم حبيبات سكر. تابليكيوها على البشرة تاعكم تو سامبلومون، تحطيه ومن بعد تعمليه على البشرة تاعك بشكل دائري. اذا كانت عندك لا بلندر غوماج راح تكون من الافضل، اذا ما كانتش تنجمي تابليكي على البشرة تاعك فقط بيدك. وقبل كل استعمال للغوماج ننصحكم يا البنات انكم تنيتوايو لابو تاعكم، يعني مش بالماء والصابون. من المستحسن يكون عندك جل نيتوايون تحكمي تحطيه في كوتون ديسك وتعقبيه كامل على وجهك، والا دي مكيا، يعني مش محتم تكون وجهك مدايره فيه المكياج، يعني حتى بلا مكياج احكمي كوتون ديسك وعقبيه كامل على وجهك، راح تنحي كامل هذوك الترسبات. ومن بعد تستخدمي القماش تاعك وراح تغسلي وجهك بالماء فاتر، تحسي باكلان في البشره تاعك. وننصحكم كذلك يا البنات تستخدموه اون فوا باغ سيمين، ما تستخدموهش دو فوا، لانه راح يعاون ولا يزيد يفتح المسامات، وبالتالي البشره تاعكم راح تخرج نسبه كبيره من الزيوت. لهذا ننصحكم به اون فوا باغ سيمين. وبالنسبه للتنظيف العميق رانا نستخدموه مره في الشهر. وراح نشارك معكم باذن الله عده قماج يعني من المواد الطبيعيه اللي عنا في دارنا. وبعد كل استعمال للقماش راح نحسوا بالبشرة تاعنا باللي راهي نشفت تماما، مهما كانت نوعية البشرة تاعك راح تنشف. لهذا لازمتنا ان كريم ايدغاتونت اللي هي كريمة الترطيب. انا البنات عشقي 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 وغرامي نيفيا سوفت، اللي هي غنية عن التعريف، يعني كامل البنات راكم تعرفاها. وكما نعرفوا لا مارك نيفيا راهي مارك معروفة، وكذلك منتجاتها كامل واو. شوفوا هدية البنات روعة روعة. أنا كيف كانت عندي تجربة مع عدة منتجات، استخدمت منتوج ميكسا، استخدمت كاريسانس، استخدمت سيروم فيشي. هادوك كل حسيتهم باللي لابو ما تتشربهمش، يعني كي نحط يدي على الوجه تيعي نلقاه باللي مازال يتلبط. لكن نيفيا شوفوا النتيجة امامكم، راني نعتها لكم، تحسوا لابو تاعكم تشرباتو يعني من اول استعمال.
وكذلك راهي كبيرة فيها 200 مليلتر، يعني إذا كنت تستخدمها وحدك وما عندكش أختك تسرق لك منها ولا منها راح تدوم لك مدة طويلة. ننصحكم بها يا البنات، راهي سوبر كريم إدغاطونت اللي جربتها في حياتي. دونك هادوما المنتوجات في زوز اللي نعدتها لكم، وهذيك لا بلندر غوماج اللي قلت لكم عليها. صدقوني تحسوا بالبشرة تاعكم واو يا البنات، وننصحكم انكم تعتنيوا بالبشرة تاعكم مهما كانت الظروف. يعني انا عن نفسي ما نكذبش عليكم، حتى كنا نروح ضيفة نهز معايا ماتريالي، لازم لكم تعتنيوا بالبشرة تاعكم يا البنات، لانه كنت تخليوا البشرة تاعكم مش حتى تكونوا مقبلات على الزواج ولا متزوجين به تعتنيوا برواحكم، لا راهي غلطة كبيرة. يعني كاين نسبة كبيرة من البنات يخليوا ولا يهملوا رواحهم كي يعودوا رايحين يتزوجوا، هادوما المنتوجات ما همش رايحين يفيدوكم. واذا حوستوا على منتوجات تكون دماغك راح تكون بأثمان باهظة، وإلا إذا حبيتوا تعملوا كما نقولوا حنايا علاج طبيعي، هذاك راح يستغرق وقت طويل، لهذا اعتنيوا برواحكم. وبالنسبة للصابون ولا الصابون اللي لازم نستخدموه على الأقل 2 fois par jour، أنا كيف كانت عندي تجربة مع صابون فوريفر، هذاك اللي نصحوا به كامل اليوتيوبرز وكامل البنات يهضروا عليه. رحت انا جربته شريته خاص باللابوساج، اي مالوغوزمون النتيجه اللي عطاها لي في وجهي كاتاستروف. اني مانيش نطيح فيه، يعني كاين بنات ياسر خرج على الوجه تاعهم وانا ما عطانيش النتيجه اللي كنت حبتها. صدقوني وجهي كامل تقشر، يعني نحس وجهي وكاني تبرونزيت خرجت من البحر وتقشرت. لهذا انا ما ننصحش به البنات اللي عندهم البشره الجافه، يعني راهو مكتوب بوغ لابوساج لكن ما ننصحش به. انا استخدمت هدايا سافون ابو سعد منتوج جزائري كذلك، وصدقوني يا البنات مهما راح نحكي لكم عن النتيجه روعه روعه روعه، خاص بتبييض وترتيب البشره، وراحين تحسوا يعني البشره تاعكم نضره من اول تجربه. هدايا فقط يعمل بديميل يا البنات، وننصحكم انكم ما تستهينوش باللي مارك، يعني دي فوا تلقاو منتوجات دو مارك ما يخرجوش عليكم. وكذلك كاين سافون ديادرمين، هذاك تاعنا روعه يا البنات، وتقدروا كيف تابليكيوه على كامل اللي تيب دو بو، لكن ما ننصحش به الاخوات اللي عندهم بشره كما نقولوا حنايا البشره هذيك الحساسه. اذا حبيتوا تستعملوا منتوج وتجربوه، ماذا بكم ديما جربوه على الرقبه تاعكم باه ما تفسدوش وشكم. اذا عطاكم ديزيفي سكوندير ماذا بكم بعدوا عليه. وبلا ما ننساو اللي لافغ تاعنا اللي لازم نعتنيو بهم. انا ديما نعمل يا اما بوم على لافغ ولا فازلين، وكذلك نعمل غوماج خفيف ظريف، نعمل ملعقه من زيت جوز الهند وملعقه سكر ونابليكيه على الشفاه تاعي مره في الاسبوع، وانا تحصلت على شفاه روعه ورطب. اذا حبيتوا البنات نزيدكم يعني مثل هذه الفيديوهات، عاونوني بالتشجيع، لايك لا فيديو وكومنتير مليح كيفكم، وانا راح نبدلكم كل ما عندي. يعني راح نعطيلكم كامل لي برودوي نستخدمهم في اللوكور تاعي، يعني سواء كان ليد كور ولا اي حاجه نستخدمها، وكذلك راح نشارككم انواع لي بارفان المكياج اللي نستخدمهم انا. بقى لي كنقول لكم البنات حنخليكم في حفظ الله، ونقول لكم باي باي.